سلام البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم وصفه لي طرونش ولا لافوري نوار تهبل وبنينه بزاف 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 بزاف. نتمنى تدعموني في قناتي بجيم وابوني في قناه وصفات امونه دي زيد ولا امونه الجزائريه. مرحبا بكم في قناتي. اليوم جبت لكم وصفه سهله وبسيطه وتقدر اي بنت ولا ديرها، ماهيش حاجه كبيره. نبداو بالمقادير. بسم الله. عندنا 3 حبات بيض يكونوا بدرجه حراره الغرفه، ما يكونوش خارجين من الفريجيدير باش يطلعوا لنا. عندنا 100 غرام تاع سكر ولا 100 غرام سكر. عندنا 2 مغارف كبار تاع كاكاو نوار، وعندنا 150 تاع فرينه، وعندنا مغرفه الزيت باش تجينا خفيفه وما تيبسش، وعندنا مغرفه خميره الحلوى بيان سور ما نكتروش. نبداو بسم الله على بركه الله. نطلعوا البيض بالسكر، نطلعوه حتى يتضاعف الحجم تاعه بيان ويكون ابيض باش يطلع لنا مليح. نضربوه بالباتور حتى يطلع لنا مليح مليح مليح. هاو البيض تاعنا والسكر طلعوا بيان وضعف الحجم تاعهم واللون تاعهم مايل للابيض. نبداو نديرو في الفرينه، نديرو النصف ونبداو بسم الله. نبداو نخلطوا فيها. نزيدو 2 مغارف تاع الكاكاو نوار كما راكم تشوفوا. تابعوني خطوه بخطوه باش تنجحوا في لاجينواز تاعكم. كما راكم تلاحظوا سيداتي ولا اخواتي المتتبعات، نبدا نجبد من التحت للفوق، من التحت للفوق باش الفرينه تتجانس مع البيض والسكر. ونضيف المغرفه تاع الزيت، هي اللي تخلي لاجينواز خفيفه وهشيشه وما تيبسش. ميم لي طرونش تاعنا كون يطولوا ما يبسوش، يقعدوا هكاك طريين. ونبدا تاني نخلط فيها، نعاود ندير الكميه اللي بقات لي تاع الفرينه، نضيفها كامل هاد المره، كامل هاد المره. كما راكي تلاحظي اختي المتتبعه. نزيدو مغرفه خميره الحلوى، ونمزجها مع الفرينه كما راكي تلاحظي سيدتي. نروح نجيب لو بلا تاعنا اللي يدخل الفوق. نجيبو هذا السيبات، هذا شريته عند زهره امبالاج في وهران. جاي لو جور تاعه تاع تيسي، ميم هو ان بابي كويسون مي لو جور تاع تيسي تحسيه قماش ماشي ان بابي. تقدري تخدمي به وتعاودي تغسليه وتعاودي تخدمي به عادي، ما ينحرق ما يخسر. نعاود نذكركم شريته من عند محل زهرة امبالاج بوهران. نبدا نخدم في لو بسكويت تاعي، نفرشه كامل في داك البلا. ما تكونش ما نديرهاش خفيفه وما نديرهاش رقيقه وما نديرهاش غليظه. كما تعرفوا راني دايره لها مغرفه خميره الحلوى. هاني وجدت كاطويه درتو في لو بلا، نروح نديره يطيب في لو فور ونوجد لا شونتيي تاعنا. نطلعوها بكاس ماء يكون بيان كلاصي، الماء نضيف له كاس غبرة الشونتيي ونبدا نطلع بالباتور حتى تتماسك وتولي على شكل كريمه خفيفه.
كيما راكي تلاحظي سيداتي راني تبعت لكم خطوه بخطوه، ماغري طولت عليكم الفيديو، مي لازم تشوفوا كامل الخطوات باش تنجحوا. نتمنى تدعموني اخواتي بجيم وابوني. هاو البسكويت تاعي وجد، رحت وجدت له سيرو، بيان سور تعرفوا تخدموا لو سيرو اللي هي الشربات. عندنا كيلة تاع سكر وعندنا 3 كيلة تاع ماء، ولا كاس تاع سكر و3 كيسان تاع ماء. نديروهم يغلوا فوق النار لمده 10 دقائق ونخليهم يبردوا، ونديروهم في بخاخه كما راكم تلاحظوا. ولا ما عندكش بخاخه الاخت متتبعه ديري بالمغرفه، ولا ما عندكش مغرفه ديري بالبينسو، الحاجه اللي عندك ديريها. انا عندي بخاخه تساعدني، كنخدمهم بزاف لي طرونش، ولادي يحبوهم في داري، لازم يكون عندي بخاخه كيما هذه تساعدني. نبدا ندير في لاشونتي تاعي، نديرها مع الطبقه الاولى كيما راكي تلاحظي اختي المتتبعه. نبدا ندير في لاشونتي تاعنا، نديرها كامل فوق الوجه الاول، كيما راكي تلاحظي سيداتي. نبدا نخدم غير بالعقل، ندير لاشونتي تاعنا فوق الوجه الاول. كيما انا خدمت 3 طبقات، كل وحده واش تحب تخدم، تحب 4 تحب 2، انا خدمت 3 طبقات. هذه الطبقه الثانيه نضغط شويه ونبدا نرش، نبدا نسقي فيها كيما راكي تلاحظي. نبدا نسقيها كامل ميم الاطراف باش ما تجيناش ناشفه، سقي كامل الاطراف. نتمنى تجربي الوصفه اختي المتتبعه، وصفه هايله بزاف وبنينه بزاف، خير ملي تروحي تشريها للمحلات وما تكلفش. راكي تشوفي زدت درت لاشونتي في الطبقه الثانيه، ونبدا نقلع في الزوائد تاع لاشونتيي. نحيهم، نحي كامل الزايد كيما راكي تلاحظي اختي المتتبعه. نزيد الطبقه الثالثه، وكيما خدمت الطبقه الاولى نخدم الطبقه الثانيه ونخدم الطبقه الثالثه. نشربها تاني بلو سيرو تاعنا باش تجينا خفيفه وبنينه وطريه. هاني كملت لاشونتي تاعي، درتها كامل فوق الوجه تاع الطبقه الثالثه، ونسوبودغيه نرش عليه غبره الكاكاو البنيه ماشي السوداء، غبره الكاكاو البنيه باش تمدلنا نكهه الشوكولا. كما نعرفوا الشوكولا السوداء ما عندها حتى ذوق. نديرو غبرة الكاكاو البنية نديروها فوق كامل الوجه، نغطو كامل هذيك لاشونتيي كامل نغطوها بالكاكاو. وعندي الشوكولا درتها في لاغاب ورشيتها من الفوق، وانا نروح نكمل لي طرونش تاوعي، نزيد نرابي لهم شويه شوكولا ونضيفها لهم فوق الوجه. وكان عندي شويه شوكولا ذوبتها ودرتها في سيرينغ ولا اون بوش، ودرت خطوط وقطعتها. وهاي وجدت تاعنا، وها موجدوا لي طرونش تاوعنا كيما راكي تشوفي بخطوات سهله وبسيطه، وتقدر اي اخت تخدمهم بالصحه والراحه. والى اللقاء. سلام البنات، اليوم جبت لكم وصفه جديده واللي هي لي طرونش هبال.